السلام عليكم، معكم Golden Guys مجيد عند نافع. اليوم نحضر لكم اسهل تيراميسو في الكره الارضيه، very ساهل. تبعوا معايا la recette. عندنا 5 صفار بيض، مغرفه كبيرة la vanille، نزيدوا لهم 150 غرام سكر. دوكا ونروحو نديروها bain-marie باش يطيب لنا البيض هذاك. ولما نحو البيض من ال bain-marie لازم نخلوه يبرد باش نديرو له ماسكاربون. راح ندير لكم la chantilly. هاي اللي راح نطلعوا la crème fraîche، درنا لهم شوية la vanille، نزيدو لها 40 غرام تاع سكر glace ونطلعوها بال batteur. دوكا نبداو نزيدو السكر بشويه، كي نخلطوها مع الاول من بعد نديرو la vitesse rapide. Bon، كي خلينا البيض تاعنا يبرد، من بعد يجمد لنا البيض. كي يجمد هكذايا لازم نخلطوه بال batteur باش يولي طري normal. دوكا كي خلطنا البيض تاعنا نزيدو الماسكاربون. هايليك خلطنا الماسكاربون تاعنا مع البيض، هايليك 30 كرام. دوكا نزيدو نديرو la chantilly تاعنا، نخلطوها معها من الفوق لتحت. شوف la texture، الله يبارك. شوفوا la crème تاعي شحال شابه. شوف، bon، راح نديرو البسكويت تاعنا في القهوه، نشمخوها شوية ونحطوهم باش نديرو المونتاج تاعنا في les moules. شمخنا البسكويت تاعنا في القهوه، درنا هو الاولاني ومن بعد درنا la crème من الفوق، زدنا درنا البسكويت من الفوق، عاودنا كملنا فينيناه ب la crème تاعنا، ومن بعد نديرو له الكاكاو ونديروه في congélateur يبرد. بسم الله. هاد البنه.